അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ വഅലാ ആലിഹി വസ്വഹ്ബിഹി വസല്ലം. ഏറ്റവും സ്നേഹം നിറഞ്ഞ പ്രിയപ്പെട്ട ആശിഖീങ്ങളെ, ഇന്നത്തെ നമ്മുടെ 1000 സ്വലാത്ത് മജ്ലിസ് ആരംഭിക്കുകയാണ്. ഇന്ന് പരിശുദ്ധമായ വെള്ളിയാഴ്ച ദിവസമാണ്. അള്ളാഹു നമ്മെ എല്ലാവരെയും അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. മുത്തഹബീബ് സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളിലേക്ക് കൂടുതൽ അടുക്കാനും അവിടുത്തെ ഷഫാഅത്തിൽ വലിയ സ്ഥാനം ലഭിക്കാനും സ്വർഗത്തിലും അവിടുത്തെ കൂടെ ഒരുമിക്കാനും അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും തൗഫീഖ് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. പ്രിയമുള്ള ആശിഖീങ്ങളെ, ഇന്ന് സ്വലാത്തിന്റെ ദിവസമാണ്. നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാവുന്നതാണ്. മുത്തഹബീബ് സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങൾ ഇഷ്ക് മദീന കുടുംബത്തിന്റെ സ്വലാത്ത് പ്രതീക്ഷിച്ച് മദീനയുടെ സ്വർഗപ്പൂന്തോപ്പിലുണ്ട്. അതുകൊണ്ട് ഏറ്റവും അധികം സന്തോഷത്തോടുകൂടെ മുത്തഹബീബ് സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളെ ഓർത്തുകൊണ്ട് സ്നേഹിച്ചുകൊണ്ട് നമുക്കിന്ന് സ്വലാത്ത് ചൊല്ലണം. ഒരുപാട് സ്വലാത്ത് ചൊല്ലാനുള്ള ഭാഗ്യം അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. അള്ളാഹു നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും പൂർത്തീകരിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. വെള്ളിയാഴ്ച ദിവസത്തിന്റെ ബർക്കത്തുകൊണ്ട് നമ്മുടെ ഇഷ്ക് മദീന കുടുംബത്തിലെ ആയിരക്കണക്കിന് ആശിഖീങ്ങൾ ചൊല്ലുന്ന കോടിക്കണക്കിന് സ്വലാത്തിന്റെ ബർക്കത്തുകൊണ്ട് അള്ളാഹു നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും പൂർത്തീകരിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാ വിഷമങ്ങളും മാറി ജീവിതത്തിൽ അള്ളാഹു വലിയ സന്തോഷവും സമാധാനവും ഐശ്വര്യവും അധികരിപ്പിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മൾ സ്വലാത്തിലേക്ക് പ്രവേശിക്കുകയാണ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد
محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور وأحلي. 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 اللهم صل على النور
وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي
اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل
على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي
وأحلي اللهم صل على النور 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 وأحلي اللهم
اللهم صل على النور وأحلي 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 اللهم صل على النور وأح
النور وأحلي اللهم صل على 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 النور وأحلي اللهم صل على
النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي
وأهلي اللهم صل على النور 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 وأهلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.